السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي. اليوم جبت لكم هذا القماش الشباب تاع الكوزينة، رايحة نخيطو nappe تاع الطابله الكوزينة نتاعي. وكما راكم تشوفوا شريت هنايا مترين من هذا القماش ونحيت منه 50 سنتيم، يعني بقات لي متر ونص باش نخدم الطاولة نتاعي، باش نخدم ال nappe. كما راكم تشوفوا هنايا فصلت من قماش الدراوات، درت قطعه درتها طويلة والعرض نتاعها 20 سنتيم، وطويتها على زوج وحددت حديها، ونروح نخيطها كما le biais. نخيطها كما راكم تشوفوا كما هكذا، ومن بعد نقلب كي نكمل كامل ندورها على la nappe نتاعي بهاد le biais اللي خدمته بقماش الدراوات، تاني نقلبه ونخيط. تابعوا معايا للاخير حبيباتي. وهذيك القطعة اللي نقصتها تاني دوك نخدمها une serviette كبيرة للمطبخ، تغطي بها اي حاجة، تغطي بها الخبز، تغطي بها السنيوه، تغطي بها اي حاجة. تابعوني للاخير حبيباتي، وان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي، وما تنساوش دعمي وال j'aime، واللي ما راهش مشتركة حبيباتي تشترك وتفعل زر الجرس، والحاجة اللي نخدمها هكذا توصلكم. هنا حبيباتي رانا كملت الخياطة، خرج شباب، راني ركبته على الطاولة نتاعي. خياطة سهلة وما تاخدش الوقت كامل كما راك تشوفوا، خرج هايل. وهذه la serviette اللي قلت لكم عليها تاني خرجت كبيرة مليحة، تستعمليها في أي حاجة. إلى هنا حبيباتي، إذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ال like واشتراك، وخلوا لي تعليق باش نعرف رايكم، وهكذا نكمل نجيب لكم كل جديد. ربي يحفظكم، نحبكم بزاف حبيباتي، مع السلامة.